انا داخل انفذ برنامج اللي انتم محتاجينه، وهنعمل البرنامج وهنشتغل وهنرجع النقابه افضل مما كانت عليه. وهي بس انا عملت النهارده ده حصيله جهد 15 يوم فاتوا اللي هم خلال الفتره الاخيره. ان شاء الله باذن الله هتبقى الحصيله اهم واكبر في الفتره المقبله. هيبقى عندنا وقت هنشتغل على التشريعات، هنشتغل على الحريات، هنشتغل على كل الملفات، هنشتغل على المهنه، هنشتغل على كل الملفات اللي بتهم الزملاء الصحفيين. احنا النهارده اشتغلنا بس على فكره الحاجات اللي كانت بتشغل بال الزملاء الصحفيين، سواء كانت ارض اسكان 6 اكتوبر او المستشفى اللي احنا هنقيمه او الانشطه والانديه او البدل او المعاشات. كل ده اشتغلنا عليه وحققنا فيه انجازات وطرحناه، وحضرتك ممكن تاخد نسخه منه مما حدث او مما تم تنفيذه. ده في اطار ان احنا بنأكد للزملاء نحن قادمون لنعمل، لا مش للكلام.